Alors انا دابا وصلت للدار، قررت ما غادي ندير حتى شي حاجه. عرفتو اكيد الدار راها شوية مرونة، واخا انا ما كانش كاين شوية ديال الروينه، mais ما غاداش ندير اختي، ما غادي ندير والو. انا طالبه منك داري الشرع، باغا نرتاح. درت واحد البيتزا كالعادة، شنو نقول لكم، هادو انا تيعتقوني، كنجي تلقاهم عندي في الثلج. لقيت واحد جوج ثلاثة ستة، صافي غناكل. خرجت الدجاج كلشي معكس، خرجت الدجاج باش نطيبو بالليل في الليل. دابا على ما خصني نقص على البيتزا باش تطيب على خاطرها، حيت انا بغيت نشرب القهوة ديال الضعافه اللي كتساعد على انها تضعفني. راكم عارفين مع هاد الصيف بنادم تيبقى يعرقها بزاف. المهم الطوموبيل صاوبتها الحمد لله، خديت ليها batterie جديدة البنات، وركبوا ليا الياس مسكين. صافي المهم خصني ندير ليا قهوة نشربها نص ساعة قبل ما ناكل، عاد نبدا اليوميات ديالي. يلا كنت غنهرس ضفاري، ما بغيتش ضفاري يزيدو يتهرسوا ليا، عندي هذا وهذا مهرس، باش غدا باش نمشي نصاوبهم ما تبقاش شاداني مولات الضفار نص ساعة. Alors عطيوني قرعه، كاس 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 كاس. البنات هذا خصني غنشربو باش يسد لي شوية الشاي. عجبتكم هاد القندوره؟ جبتها لي امي من المغرب، ماما ظريفة مسكينه كتمشي للمغرب تتفكرني شو انا هاد الحويلقات هما اللي بغاو يسطيوني. طحت على واحد السيدة ما غاداش نوريها لكم اكيد، لانه الا وريتها لكم غادي نمشي فيها. à part انها عندها اثمنه زوينة بزاف، عندها des signaux، يعني انت غتمشي غتقولي لا دابا هذا ما تلقايش عند مول الذهب، ما بقاوش كيصايبوا هاد الديزاينات هذا. OK بحال ديزاينات ما بقاوش كيتصاوبوا، لان هاد الديزاينات قدام ما بقاوش هادو تيتصاوبوا. يعني كتلقى هي كتعطيك الخاطر، كتصاوب لك داكشي اللي انت ما غاداش تلقايه عند الذهيبيه الاخرين. الذهيبيه الاخرين معروف عليهم كيجيبوا لك الموديلات اللي كاينين à la mode دابا، ديور، شانيل، ما عرفت، لويس فيتون، فينكلي، تيجيبوا لك هاد الموديلات هادو اللي مشهورين. فانا كيعجبني ندير شي حاجة متبدله، انا كنبغي نكون مميزة. انت كيفاش بغيتي تكوني مميزة على الناس؟ خصك انت تحاولي تديري داك التمييز باش الناس يميزوك من ما بين الناس. ما عرفتش انا هكا، انا كنبغي ندير نلبس شي حاجة اللي الناس ما كتعجبهمش بزاف، بحال هاد الحوالق، بحال l'ensemble اللي صاوبت. هذاك l'ensemble تحداكم تلقاوه مصاوب بالحجر، الحجر يعني turquoise، حجر تركي صح حقيقي، وذهب، يعني شي حاجة زوينة. هي واحد الحاجة اللي هي قديمة، يعني كنا كنشوفها غير عند الناس القدام، وماشي اي واحد كيزعم على هذوك الموديلات، لان كلكم دابا وليتو كتبغيو المظاهر. لا انا خصني نبان بهادي، انا خصني نبان بشانيل، انا خصني نبان ديور، ويلي كريستيانا. Non، انا كنبغي الموديلات اللي نتوما ما كتعجبكمش، انا تنبغيها. واحدة ما كان اي.